الملتقى التربوي العربي ومؤسسة الدراسات الفلسطينية بالتعاون مع مؤسسة روزا لوكسمبورغ يقدمون جمعات راديكالية. تستكشف هذه السلسلة من الندوات الافتراضية التجليات المختلفة للتربية الراديكالية الفلسطينية على مدار قرن من الزمان وما نتج عنها من أنماط تربوية، على أمل أن تساهم في حراك إقليمي وعالمي نحو شكل جديد من التربية والتعليم. الندوة الخامسة: التربية الشعبية ودور المرأة. المتحدثون: إصلاح جاد، جميلة شنان، ورمزي أبو رضوان. بالنسبة إلي يعني كأستاذة في الجامعة أفتخر إنه بالرغم من إنه إحنا تحت الاحتلال إلا إنه مساحة الحريات الأكاديمية بالصف التعليمي الفلسطيني في الجامعة قد تكون أوسع من مساحة أي حريات في جامعات عربية أخرى. كان هناك نساء منتميات لتنظيمات سياسية كانوا يقوموا بدور هائل، واللي يعني بعتبره هو كان الرافعة لدور النساء فيما بعد في الانتفاضة الأولى، اللي كانوا يعني بيزوروا بشكل مستمر القرى، المخيمات، عمل بازارات. هذا الجيل من النساء وهذا النشاط اللي كانوا بيقوموا فيه كان رافعة مهمة جدا لضخ عشرات الآلاف من النساء في الشوارع في المظاهرات. معلمات رياض الأطفال كان عندهم كم لا ينضب من أغاني الأطفال اللي كلها بتعلمهم الوطنية وحب الوطن والتعرف على الذات وإلى آخره. الانتفاضة وسعت هذا الدور بحيث أن دخول النساء إليه أدى إلى نشاطات متعددة نراها كما نراها يعني اليوم مثلا في هبة القدس أو يعني ما يحدث الآن، بمعنى إنه تجمع الناس في ظرف ضاغط مع بعض بيجعل في إبداعات لا يمكن أن يتخيلها عقل. بديت أفهم الانتفاضة وبديت يعني أشوف التفاصيل أكثر. فهمت إنه في إحنا عندنا حالة خاصة اللي هي بدنا ندبر حالنا، يعني بدنا ندبر حالنا. فكان كان المخيم عبارة عن بيت كبير وكان الكل يساهم في أي تفصيل صغير. يعني لما كانوا الجنود يجوا على باب المخيم بدون أي تنسيق، ولد صغير كان يلف كل الحارات، نكون سكرنا الشوارع وحطينا الإعجال، حطينا الحجار. بعدين بدأت حالات منع التجول كمان. هاي المرحلة أكدت قديش ضرورة مشاركتنا إحنا كأطفال. يعني منع التجول كان الكبار يخافوا يطلعوا، وكمان كان بدهم مساعدة من الأطفال، لأنه إحنا صراحة كنا خلينا نحكي يعني عمرنا بيسمح لنا إنه نطمد زي الكرود، يعني خلينا أحكي. فكنا من بيتنا أوصل لآخر المخيم، يعني بتحكي عن مسافة 500-600 متر من الأسطحة. حدا بيت فيش فيه خبز نروح نلفلف على بيوت تانية ندور لبيوت اللي فيها خبز نرجع نجيبهم إحنا. في كان حراك وبركة في كل إشي، يعني كان فيش إشي ما بصيرش، كل شيء بصير. أنا كنت من الجيل اللي لساتي هلا عمالني بطلع على البلد بفهم شو اللي عم بيصير، وأنا من الناس اللي بعتبر إني محظوظة إنه بهديك اللحظة بدأت الانتفاضة وانخرطنا في العمل. واحدة من الأشياء اللي بتميز انتفاضة 87 إنها ما انحصرت على الأطر السياسية. ما كنا نشعر إنه إحنا مضطرين نكون جزء من حزب سياسي عشان نقدر نقدم اللي عندنا. كان في على الأقل 3 جبهات في الانتفاضة. كان في جبهة المواجهة المباشرة ضد الاحتلال الصهيوني، جيشهم والعسكر تبعهم. كان في طرق ثانية للمشاركة، في عقاب للشعب مجرد لأنه إحنا موجودين، لأنه الصهاينة عن جد في منهم شكلهم وكأنهم فكروا إنه كذبتهم صدقوها إنه كان هذه أرض بدون ناس، فطلع إنه في ناس. الجبهة الثالثة هي خلق وسائل بديلة للحياة.
من ناحية اقتصادية صرنا نعمل مزارع دجاج، وصرنا زي ما قالت إصلاح اللي عنده أرض يزرعها ويطعم، اللي بيقدر بيجيب دجاج، رجعنا نجيب مواشي. اللي المحاولة الاستقلال الاقتصادي من اقتصاد الصهيوني المحتل. لا ينبغي أن نأخذ النساء بمعزل عن الإطار اللي بيعيشوا فيه أو الكونتكست اللي بيعيشوا فيه، اللي هو كونتكست يعني من السيطرة أو الهيمنة الاستعمارية الاستيطانية اللي تعمل بشكل مستمر لتفعيل المنظومات الاجتماعية المتحكمة بالنساء وأجسادهم. إذا بدنا نعمل إحنا تعليم شعبي خارج المدارس ما بيتعلق فقط بالأطفال، بطل في له علاقة بالعمر. إحنا بإمكاننا لما بنفكر تعليم شعبي بنفكر فيه على بغض النظر عن العمر. انجح شيء في التعليم هي تجارب في فنلندا وفي البلاد اللي بتحاول هلا تطلع من الصف وبتحاول تعلم الأولاد الحياة، يعني طبيعة برا، شو ايش كيف بنعيش، كيف بنشوف كيف نمشي، كيف لازم ناكل، كيف لازم نطلع على الشجرة، كيف يعني. فهاي هي احسن تجارب في التعليم، فاحنا حصلنا عليها هاي بشكل تلقائي، يعني مش بايدنا يعني.